لك شو ايدك ما لم عليك العالم. لك بعده بس انا ما عملت لك شيء يا مرت اخي. يا مروة هذا اخي الصغير واهلي وصوني فيه. والله هذا بيتي وانت زوجي يلي من حقي اخذ راحتي فيه لهذا البيت واخدمك لك لحالك ما اخده من الغريب. مروة بعدين انت يا اخي روح دبر راسك بقى ريح الناس منك ارتاح وريح غيرك. حسام حسام لا ترد على هذا الحكي كله. لا تاكل هم يا اخي انا بدبر حالي خاطرك. حسام حسام خلص اتركه سليم خلص سليم خليه يروح. لك يا مروة وين بده يروح؟ ما عنده غير هذا البيت. والله وانا مرتك وما إلي غير هذا البيت أخذ راحتي فيه وأقعد وتفرع وتمكيج لزوجي براحتي. لك اتغنج اضحك لي شي ضحكة ما معقول كل النهار قدام خلتي. حسبي الله ونعم الوكيل. عم قلك أبي وأمي الله يرحم روحهم موصيني فيه من وقت ما كان صغير شو بدي ألعه. لك حاجة حبيبي والله حاجة حاجة عامل لي يا ولد صغير. لك أخي صار شاب طول الحياة بيقدر يدبر حاله بعدين خليه يندعيك ويشتغل ويصرف على حاله ويأسس مستقبله. اي طبعا حبيبتي حقك تحكي هيك. ايه انا داية خلقي منه وراح اطق. لك يا اختي انا ماني متحملة انه يقعد عندي بهذا البيت. شلون يعني شلون بدك يعني هدي حالي هو مقابل خلقتي كل النهار؟ نعم بالله شو شو هالحل الظريف هاد؟ هلا بدي انطر لحتى يخطبوا له ويجوزوه ويضل قاعد قبال خلقتي؟ من هالكلامك ما عجبني ابدا مشان الله عم تضيقي لي خلقي. لك ان شاء الله بتمشي على رمشي وفدي على خدي. انا ايه لك جسمك عادي ولا داخل النادي ولي على قصتك ما احلاكي؟ لك بس ما احلاكي. لك خلاص وقفي شو ما بدك بعطيكي. انت ما بدك تسوق على حالك انت وياه؟ نقول من هون لشوف يا عمري لا بدنا نزوق ولا بدنا ننقلع. اذا هلا ما بتنقلع انت وياه من هون للم عليكم اهل الحرايق كلياتها فاهم؟ لك هلا خلصينا قلنا لك شو بدك تكره وما حتكوني غير مبسوطه شبنا انت. لك شو عم تعمل انت لك؟ شيل ايدك عني ولا شيل ايدك عني. لك فهمي بقى خلصنا. لك شيل ايدك احسن ما لك. امشي امشي لك بعد انا لا. لك شيل ايدك لك شيل ايدك احسن ما لم عليك العالم. لك بعده انا ما بعرف شو بدي اقول لك بس يسلم ويدي. شكرا حسام انا بعرف اني غلطت معك كتير. انت لازم ترجع تعيش معنا بالبيت. هذا البيت بيضل بيت اخوك وحقك انك تعيش فيه. حسام أنا بعرف إني غلطت معك أنا آسفة. في حالات بتصير معنا بحياتنا أكبر من كلمة شكرا وفي مواقف ما بتصلحها كلمة آسف.